هلو هلو يا حلوين، شلونكم متابعين قناة فصالات فيكة؟ طبعا تأخرنا عليكم هواي، وهسه جبت لكم مجموعة من الفصالات، إن شاء الله اليوم تعجبكم. وإذا عجبكم الفيديو لا تبخلون علي باللايك والاشتراك بالقناة والمشاركة للفيديو. طبعا هاليوم تشوفون الفصالات روعة، أكثر فصالات رياضي يجنن، بما أن هسه الجو بعده حار يحتاج لنا هيج فيكات تخبل صيفية. شوفوا بنات بساطة هالموديلات تجنن، والزيهات مالتها دائما أنا أحرص أجيب لكم زيهات قليلة على مود ما تكلف الدشداشة عليكم هواي فلوس أو مبالغ. تشوفون بنات هذا هم رياضي، شوفوا الردن قصتها شقد حلوة، وهنا طبعا روعة الموديل اللونين يجنن. طبعا ردن رجلان منه وبي بنات، هذا هنا هم رياضي، وقلت لكم أكثر الموديلات اليوم رياضي لأن أكثر المتابعين يريدون فصالات رياضي. هنا ببساطة الموديل كلش راقية وحلوة، وهنا جمال الموديل والتطعيم في شي راقي بالذيال كركش كلش حلو. هنا بسيط الموديل وكلش حلو ومشتغلينه باتقان. هنا الجمال ولا أروع، هاي كلها أغصان ورد بريسة، مجرد تخليني على دشداشة السادة يطلع روعة، كفستان يجنن. طبعا قصة كلوشة دشداشة كلش عدلة، مجرد هاي الأغصان ناشريها بالردن وبالصدر بس باتقان، وتقدرين تسوينه باللاصق الشفاف وتخيطينه. هنا هم كلش حلو موديلنا بسيط. طبعا ونهاية الفيديو موديلات بعد تجنن وكلش حلوة. اللي اريده من عندكم حبايب قلبي تشجيع ولايك حلو من ايدكم هاي تجنن، خاطر نوصل لأكبر عدد ممكن من المتابعات. تحياتي لكم وين ما تكونون، كملوا الفيديو الآخر.